راسي. ايش الصبح؟ ايش الصبح؟ ايش الصبح؟ ايش الصبح؟ اوه تذكرت هذا خير مرة حبسني ذاك الورع، حبسنا ذاك الزومبي اللي مشى في الحلقات الماضية، حبسني الزومبي ووداني في هذا المكان خير مرة، حبسوني خذوني من السجن ودوني هنا، مو بس حبسوني، راح اموت، راح يموتوني. قالوا هيا راح اعزم اصدقائي كلهم الزومبي وراح نموت زينب وراح ناكلها. تعرفون الزومبي ياكل البشر وذاك الزومبي راح ياكلني. لا صباح الخير. طبعا اليوم أنا كلش فرحان لأن أنا حبست هذا البنت، بس شنو راح ينكشف مالتنا المخبأ، فقررنا نسوي مخبأ جديد. بس شنو هي المشكلة إنه البنية موجودة بمخبأنا هذاك، وإحنا نريد نفلشه، فذا يتفلش البنية يعني ما راح نلقاها ويمكن إنه تفلت، فشنو هي ورطة. شنو صحت هذا الصغيرون طلعت بذاك الفيديو هذا الذكي، جيته قلت له يعني شو نسوي؟ قال لي حيل مو ذكي يعني علي من جايبك؟ يقول لي ما اعرف، راح افكر وبعدين اجيك، وما اجاني صار له كوما. راح يشوف فكرة، راح يم المخبأ مالتنا، بس احنا لازم نكسره ونبني مخبأ جديد وحيل جو القاع. فشنو قررت انه اسويه وياكم ونلقى الحل اني وياكم. وهسه البنية بعدها خبئتها جو القاع، وغير يوم راح اعزم اصدقائي وراح سوية راح ناكلها ونذبحها، يعني ما نخليها تفلت. لا تعرفون اني حيل ذكي وهاي، فشنو ما راح نخليها تفلت وراح نجي وراح نموتها. اوكي، صدق اريدكم توصلون هذا الفيديو لايكات اسطورية ورهيبة على مود نزلكم كومة من هاي السلسلة اسطورية، واريد دعمكم. اوكي، وهسه خلينا نشوف لنا حل ونشوف بلكي تيجي هذه الزعطوط هذا الصغير الزومبي وما اعرف شو اسوي هسه. طبعا بذيك الحلقة نفس ما شفت بذيك الحلقة موتنا الحراس اللي كانوا هنا، موتناهم وموتنا الحراس اللي جوا. وشنو أنا يعني سويت فكرة بسيطة، قلت ليش ما يعني نسوي مثلا هذا مالت لا كذب. هاي اجاني بعدين الزومبي الصغير وقال جيت حد لقيت، قلت له شنو؟ كان يقول لي هاي شو اسمه هذا اللي وراي اسمها السجن، مركز الشرطة. احنا موتنا الحراس، موتنا الشرطيين واللي بداخلي، وموجودين هواي وحوش بداخل. شو رأيك انه نحط كل الوحوش بداخله ونعيش بيه؟ فأني ما أدري، يمكن أوافق على هاي الفكرة، بس إذا أوافق على هاي الفكرة راح نكبره. بس أني ما أريد هيك مكشوف اللي فوق، ما أدري ما أريد. فشنو أريد أني يعني أسوي لي مخبأ جوا القاع، ما أريد هيك اللي فوق لأن راح ننكشف. فشنو راح اسوي لي مخبأ بغير مكان وياكم، ما عجبتني الفكرة مالته فراح نسوي، واكيد يعني يساعدوني، انا ما اقدر واريده يصير بسرعة. فشنو راح يساعدوني اصدقائي، وهي بعدها محبوسة وبعد ما الاقي حل. بس عادي جتني فكرة، شو رايكم انه اخذ السيف واهددها واخلي كل اصدقائي موجودين داير مدايرها ويقول لها امشي، يعني نوديها انه وين نوديها، نرجعها نسجنها هنا بهذا المكان نسجنها، وبعدين لما نكمل البناء ناخذها ونرجعها لنفس المكان. مو خوش فكرة؟ على مود يعني هي راح تبقى محبوسة هناك، النوب راح نرجعها للمقر مالتنا الجديد اللي راح نسوي. انا اشوفها خوش فكرة، فيمكن راح نسويها بالفيديو هذا. حط لنا لايك واشترك بالقناة، يعني هذا الشيء يعني ما راح يكلفك اي شيء، ما راح يكلفك اشي، راح يكلفك فلوس، لا ما راح يكلفك فلوس. فيلا اضغط على زر اللايك واشترك بالقناة بسرعة اذا ما مشترك وتشوف هاي السلسلة الاسطورية والرهيبة. ويلا خلينا نشوف شو نسوي.
فشوفوا اني هسه قاعد انتظر انه يجي هذا شو اسمه الزومبي الصغيرون على مود يجي، واقول له على هاي الفكرة وشوفه يوافق لو لا. يلا خلينا نشوف. بس اول شي يعني هي موجودة بالمخبأ مالتنا. راح تقولوا لي هسه يا زومبي انت ليش ما شوفت المخبأ مالتك؟ اني ما اريد اشوفكم المخبأ مالتي على مود انكسره، ولما يصير اسوي المخبأ الجديد راح اشوفكم اياه على مود تتفاجئون، لان ذاك المخبأ كان قديم ومو حلو وكله اشياء بشعة. فاني ما اريد هسه لما نسوي هذا الجديد عود راح اشوفكم اياه، راح يكون اسطوري وراح يعجب كل واحد قاعد يشوف هذا الفيديو، اني متأكد. اوكي يس. وهاي اللافا اني خايف منها، يعني ما يصير نوقع بيها، لان هاي اللافا كانت هذيك البنية اللي خطفناها، هاي اسمها زينب. هي هاي كانت تودينا بهاي اللافا وتحرقنا، يعني وتحرقنا تموتنا، بس اني ما تقدر علي فما تاخذني. لما اطلع كل ساعة تاخذ لها واحد لو من عائلتي لو من الجيش مالتي وتجي وتحرق بهاي اللافا، بس اني حيل اضوج. وهسه اجى الوقت المناسب على مود اقدر انه انتقم يعني هيجي موت لان نفس ما موتت اصحابي اني راح اموتها واموت عائلتها واصحابها. راح تقولوا لي هسه زين انتو اخذتوا هاي البنية، زين اهلها شلون ما اجوا عليها لو شي؟ لان هي مسوية اجرام وموديها للسجن، ما اعرف شنو مهم موديها للسجن. فاهلها عبالها هي بالسجن، والسجن حيل بعيد وهم ما يندلوا فما يروحوا له ابد، وناسيها ويمكن حتى ميتين. ليش؟ لان هم كبار بالعمر ما يندلون السجن. ف شو اسمه يس، هم عبالهم هي بالسجن حاليا، بس احنا اخذناها وراح نموتها وراح ناكلها. بس ما تعرفون هاي الاشياء اللي نحبها. وطبعا هسه راح يجي الليل، لما يجي الليل راح ننام، والصبح راح يعني نبدي نكسر البناء، وباليوم الثاني يعني غير يوم راح شو نسوي؟ نبني البناء يعني وياكم، بس بغير فيديو مو بهذا الفيديو لأن ملحق عن أيام كلش هواية. فخلا أروح أسلم على أصدقائي. هلا. طبعا جبتهم كلهم بهذا المكان، جبت هنا جبت من هنا وجبت بكل مكان. شوفوا جبتهم وياه، جبت ساحرة، جبت كريفاراس وأكثر، جبت سكيلتون، وجبت هذا شو اسمه اندرمان، وجبت اصحابي حتى الزامبية، وجبت شوفوا حتى الخفاش. شوفوا جبت حتى خفاش، شوف هذا الخفاش بكل مكان حطيت خفاش. وهنا هذا خليت السجن على مود اطببها بيه. وبعد مو بس هاي الجمجمة هي تخاف منها، فراح احط لها الجمجمات بكل مكان على مود تخاف حيل، تخاف وبعدين تموت، لأن هي يعني مصيرها الموت. خلينا نطلع وشنو ننام، ناخذ هذا سريرنا ونروح ننام. بس يعني هنا ننام، وعلى مود رأسا الصبح نروح وش اسمه نقتلها. شوفوا يس. شوفوا هسه من اجا الصبح هذا لو عم كريفر تعال هم زين طالع اريدك تروح تصيح لي هذا الزومبي الصغيرون على مود شو اسمه يساعدني. اوكي راح اروح هناك على مود اجيب لك هذا الزومبي الصغير. اوكي بس انا حاليا حيل جوعان، ما عندنا بالمخبأ مالتنا اكل. اي هستوناني ما موتت واحد. اي عافية يلا راح اروح للمخبأ، بس راح استل هاي الكاميرا وراح اروح اكل وارجع لكم. طبعا يا حلوين تذكروا اني محبوسة
وإذا تريدون تساعدوني وتنقذوني وصلنا 20 لايك على مود تساعدوني تنقروا علي. شوفوا أني يعني محبوسة بهذا المكان، تنقرون علي. شوفوا أنا محبوسة بهذا المكان وراح أموت. ساعدوني وصلونا 20 لايك. حبابين وحيل أحبكم. كل واحد يشوف هذا الفيديو يضغط لايك على بد نوصل 20 لايك ونقتل هذا الزومبي. احنا مو هو يقتلنا، احنا راح نقتله ونقتل كل جماعته. بعرف اذا احنا نقتله راح نسيطر وراح نقدر نقتل كل جماعته. هو بس اذا نقتله اني راح اتحرر، ولما نتحرر راح اني انزل امي وابويا، بس هم ما يخلوني اروح لهم، فراح اروح لامي وابويا واخبر القرية كلها ونجي ونهجم عليهم. صح راح يموتون هواي مني، بس ان شاء الله يعني غير على مود نخلص القرية منهم وبعد ما يموتونا كنا احسن ما يموتونا كنا. يعني هذا احسن حل. يا زين لازم اني اتحرر منه وما اعرف شلون اتحرر منه. اكتبولي بالتعليقات شلون اتحرر منه. انا اتمنى طريقة يعني طريقة ذكية. عرفتوا اذكياء وعندكم هواي افكار تقدرون تطلعوني بيها من هذا المكان المخيف، فاكتبولي بالتعليقات طريقة. كلش خايفة. راح انام على مود لا احس بهذا الشعور مرة ثانية. خليني انام، لا تشوفوني كل ساعة انام على مود لا احس بهذا الشعور، لان امي وابويا مو موجودين واني راح اموت. راح نوكل يعني راح اكل. تخيلوا اذا ما تريدوني اموت وصلنا 20,000 شنو 20 لايك. وهمين كتبولي حل بالتعليقات بليز انا موت نقدر نعيش. شوفوا حتى السكيلتون هنا اجا صاحب هذا الزومبي الشرير. وما انا راح انام. هلو، طبعا اني الايرون جولم وسمعت انه اكو هنا شو اسمه قلت هاي الرجال اللي موجود بقريتنا، وقلت لازم انقذها لان اني يعني لقيت هاي المكان وهذا يعني هناك موجود واكو زومبيات لازم اقتلهن، لان تعرفون اني ايرون جولم ودمي هواي. ابويا علمني هواي شغلات وعلمني حركات لحد ما كبرت وتعلمت كل شيء، وحاليا اقدر اقتل كل شيء قوي. واريد احرر هاي البنية وارجعها لابوها. فشنو حاليا اني وصلت للمكان بعد لي بس شويوني واوصل. ونفس ما تشوفون ذاك الولد هو نايم، مو الولد الزومبي، ذاك الزومبي نفس ما تشوفون الزومبي. وانا لازم هسه اقتله لان هذا زعيمهم. ما راح اقتله اول واحد، راح اقتل اول شي جيشه واحرر البنيه، وهذا راح ابقي لان هذا صحيح اني قلت لكم اني كلش قوي، بس هو كلش قوي وما اقدر له. فشنو انا راح استهلل شويه على مود ما ينحس بيا ابد. فخلنا نمشي كلش على كيف على مود ما يحس بينا ابد، لان هو يعني يقعد بسرعة نفس ما تشوفون هنا نايم بفراشه. فخلينا نروح لهذا المكان، يمكن هذا مقرهم وراح القى بيه البنية، لان سمعتهم البارحة يقولون انه راح نحبسها هنا على مود ناكلها، ما ادري ايش يقولون. فنبني واحد جديد ما ادري ايش يقولون انهم موجودة. لولو يصير لين خاف هذا يقعد. شوفوا احنا ما يصير انه نجي رأسا، لازم انه اجيب جيش. انا ما عندي جيش. شوفوا احنا لازم نصير ابطال ونروح ونهجم هنا. شوف هاك هو وحوش. بس عادي اني كلش قوي وراح اقدر اسوي هاي.